حصل في واحد اسمه نادر وواحد اسمه موشا دخلوا على اخويا في المحل، منتجات ورقيه في شارع الاهرام، ودخلوا عليه بكلب اللي هو حدث في الواقعه دي، وخدوا منه فلوس وضربوا عليه نار في المحل ان هم داخلين يتهجموا عليه. واحنا رحنا حررنا محضر الكلام ده من 3 اشهر بالظبط، وجم من قيمه 10 ايام تاني اتهجموا على والدتي في المحل. الست عندها 65 سنه ودخلوا عليها تاني وبيجبرونا ان احنا نتنازل عن المحضر الاولاني. لا مؤاخذه، كل سمانه رجل اخويا، وادي البنطلون اللي اخويا كان لابسه والبنطلون مقطوع من سمانه رجله اهو، وادي الكلثوم اللي كان لابسه تحت البنطلون ومقطوع اهو. لو اي حد من الناس اللي علقت او اي حد من الناس اللي اتكلمت يرضى على ابنه ان ابنه لا مؤاخذه يتعض من مكان حساس او مكان الخصيه وتاخد 22 غرزه بره وجوه، اي حد يرضاها لابنه يقول لنا ان احنا كنا ناس مفتريه، ان احنا عملنا في كلب مسعور صاحبه جابه لغايه عندنا وهو اللي قال لنا موتوه. الراجل اللي جه على القناه صاحب الكلب اللي اسمه موشا ليه معانا تسجيل صوتي باسمه بيعترف ان الكلب عض 8 اشخاص جيران لينا، وصاحبه بيسكر والله ما بكذب على حد، والله قسما بالله زي ما بقول. صاحب الكلب الاساسي اللي اسمه نادر محمد يحيى محمد السيد ده بيسكر وبيشرب الكلب خمره ويقعد بيه في الشارع. دي والدتي اللي يرضى ان دي والدته عندها 65 سنه كلب يخش عليها محل اكل عيش والكلب يتهجم عليها في المحل ويقول له خش هاتها من جوه. انت عارف احنا جايين نتخانق مع مين؟ اللي حصل ان هو دخلوا على ابني اول واقعه خالص من قيمه 3 اشهر من المحضر، من ساعه المحضر ان هم دخلوا على ابني وراحوا وضربوا عليه وخدوا وجابوا الكلب كل ابني، والناس اللي ماشيه في الشارع بقى الكلب ياكلهم 8 والله فيهم عيل صغير، والله 8 هو بصوته على التسجيل 8 في الشارع. انا الكلب جري ورا ابني كان رجله دخل قال له هاته سمانة رجله قال له هاته بيقول له حوشه قال له هاته بدل ما يأذي الناس قال له لا انا هسيبه راجل لراجل، انا مش هتعامل يموت الكلب يموته، انا هتعامل مع الكلب. يعني هو بيقول له انا مش هتعامل، خلي الكلب يتعامل بالظبط كده. قال له لا اتعامل انت مع الكلب، اتعامل معاه اجري وراه هاته. ابني جري في الشارع. استني يا قال له اركن الكلب على جنب، قال له لا انا هتعامل منك للكلب. وجم بالكلبين 2 مش كلب واحد، كلب اسود وكلب احمر، وقالوا ان احنا جايين نجيب ابنك الكلاب تاكله هنموته. ابني مش موجود يا جماعه. قالوا طب انت واحده ست ممكن ندخله يجيبك، بس احنا مش هنعمل واحده ست. يعني هو دم الكلب اغلى من دم ال8 بني ادمين. ده الناس اللي ماتت في ليبيا ال21 اللي ماتوا في ليبيا ما عملوش عليهم كده. الناس اللي ماتوا في استاد الدفاع الجوي ما حدش عمل عليهم كده. عملوا كده على كلب، وعدود 8 تنفار من كلب، والناس زعلانه على الكلب. ازاي هم يقولوا ان 50 كلب على راجل؟ ازاي يشبهوا البني ادمين بالحيوانات؟ اللي حصل ان الناس دي اتأذت بسبب ايه؟ بسبب كلب. ايه كلب يعني؟ ايه كلب؟ موزي واحد اتأذى من كلب ياكل رجل واحد وسمانة واحد وياكل لا مؤاخذة خد واحد من صدره وجرجر واحد 10 متر. اي واحد يرضى على ابنه كده يجي يقول لنا انتوا ناس ظلمه.